مرحبا يا بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير وصحة وعافية. طبعا شنو اليوم؟ سويت لهم على الغداء تبسي دجاج. طبعا البتيتة والبصل والباذنجان، كل يعني الخضروات، قليتهن على النص وخليتهن بهاي البايركس، وعندي يعني نص دجاجة، سلقتها وخليت هاي على الوجه شوية فلفل بارد، وخليت طماطم وخليت شوية معجون. وطبعا هذا التبسي كلش طيب وانصحكم تجربونه. وهنا طبعا عندي التمن هم استوى. وهنا صبيت لهم الغداء. طبعا سويت زلاطة طماطة وخيار، وهاي ليمون وخضورات، وهذا كمل تبسينا وشوفونا. وسهمنا وسهمكم ألف عافية. طبعا هنا كان يوم جمعة، وهنا بالليل طلعنا. طبعا رحنا المكان، يعني هو فتحوه يعني بجديد، والقعدة بيه طبعا القعدة بيه كلش حلوة بالليل، وحبيت اخذكم ويانا تونسون هم ويانا وفيديونا اليوم. طبعا هي قريبة علينا، يعني مو كلش بعيدة، بس يعني نروح لها بالسيارة. حبيت اصور لكم يعني احنا بالطريق. طبعا هسه شوية واحد يعني طلع الاطفال هم بالليل، يعني يتنفهون ومكان حلو ياخذون راحتهم، يعني يتحركون، خصوصا يعني هو بي ثيل وخضار، يعني يحبون اطفال هيك مكانات. واحد يعني يسوي روتين حياته، يعني كل جمعة يعني يطلع المكان، يعني تعليله، يطلع عصرية، يعني يريح نفسه بهيك مكانات حلوة. طبعا هو فتحوه جديد، بس يعني بعد الإنارة مالته ما شغلوه، يعني بس الإنارة مالت الشارع، فتشوفون يعني بعد هيجي ظلام، بس إذا شغلوا الإنارة مالته راح يصير كلش حلو. فهنا وصلنا لهذا المكان الحلو. طبعا اكو بي ناس، بس لأن ظلمة ما يبينون بالكاميرا، يعني ظلمة بعدهم. وهنا جبنا ويانا شيبس وجبنا حاب وعصير، يعني تعليلة بسيطة، وقعدنا بهذا المكان الحلو. طبعا إذا شغلوا الإنارة مالتها راح تصير بعد أحلى. طبعا هنا ثاني يوم شي أكيد. عندي هاي البردة غيرتها مالت الصالة، خليت هاي التول والبطانة وراها. طبعا أحب يعني أخلي البردة تول للشباك، بس يعني بالصيف ما تفيد ويانا، لأن احنا يعني شمسنا قوية. فبالشتاء لا حلوة تصير يعني البردة طول، تحسون يعني الشمس تدخل للبيت وضوء هماتين يجيكم. بس بالصيف لا، ما انصحكم تخلون، يعني لازم شوية يعني لو بيها بطانة لو يعني شوية بردة ثخينة. طبعا هنا سويت لهم فواكه، خليت لهم عندي هنا آلو وعندي تفاح، فخليت لهم فواكه. اكتبوا لي بنات من وين تتابعونا بالتعليقات، طبعا تعليقاتكم كلش تفرحني وتشجعني يعني اصور فيديوهات لكم. فاذا حبيتوا فيديونا لليوم شكل لا تنسونا من ال like. طبعا ال like متابعاتي يعني يخلي اكثر من المتابعين يشوفون الفيديو وياني يظهر عندهم، فلا تنسون ال like. واريد تشجيع من عندكم، واريد تعليقات حلوة يعني تشجعني حتى استمر وياكم. طبعا اذا كنتم ما مشتركين بالقناة اشتركوا بالقناة وفعلوا جرس الاشعارات حتى كل شي يجيكم جديد انزله. وتعليقات شيكي تعليقات، اريد من عندكم تعليقات حلوة يشجعوني يعني استمر وياكم بالقناة. لهنا يا بنات خلص يومنا وخلص روتيننا، وحبينا ناخذكم بيومنا وبروتيننا ونسوي لكم طاقة إيجابية وتشجيع حلو. ولهنا نقول لكم مع ألف سلامة.